6 سنين احتراف في التصوير، وبقاله 10 سنين ابتدى ان هو يبقى فوتوغرافر. عينه دايما بتشوف كل حاجه حلوه. خلينا نرحب بخالد ابو الدهب. هاي خالد. هاي، ازيك يا سلمى؟ عامل ايه؟ اخبارك ايه؟ كله تمام؟ كويس؟ الحمد لله. عرفنا بقى مين خالد، ابتديت التصوير امتى، والتصوير كان بالنسبه لك هوايه ولا كنت ابتديته ازاي؟ والله ميرسي الاول على الانترفيو الجميل ده. هو انا ابتديت تصوير سنه 96. ابتديت التفت لي ان هو يبقى اكتر من هوايه. الهوايه طبعا من ساعه ما كنت انا صغير، بس في الجامعه كنت بشتغل في الاعلانات، كنت بعمل صور كتير قوي. وحد كان بيشجعك؟ اهلك مثلا كانوا بيشجعوك ولا انت لوحدك اتجهت؟ ماما طبعا. ماي مام كانت على طول تسبورت مي قوي بتبوشي في اي حاجه فنيه. كان في كذا حاجه من ضمنها التصوير يعني. وبعدين التفت بقى للصور الكتيره دي ان انا اكون ورا الكاميرا مش قدام الكاميرا. اوكي. فدي كانت اول فكره ان انا اخش اكتر من مرحله الهواة لمرحله الاحتراف. لمرحله الاحتراف. اوكي، حلو. اتعلم بشكل محترف اكتر يعني. خالد، عايزاك تكلمنا اكتر عن الكورسز والورك شوبس. يعني ايه اكتر مكان انت اديت فيه ورك شوب حسيت ان هو it belongs to you؟ ايه اكتر مكان بترتاح فيه؟ طبعا مصر. يعني بصي انا درست في كذا حته في العالم، ودرست لجنسيات كتير قوي. اوكي. صدقيني اول ما جيت 2011 عملت اول كورس ليا في مصر مختلف. ده كان اول سنه تدي فيها الورك شوب هنا او الكورس هنا في مصر. طيب، بس ابتدينا من اول حته ابتديت فيها كانت ايه، او حاسس ان في دبي طبعا. دبي ليها دي كانت الستارتنج بتاعتك يعني. طبعا وانت عارفه طبعا دبي مالتي ناشونالز، ففي كذا جنسيات كتيره قوي كان الواحد بيعلمها واول ما ابتديت الكورسز بتاعتي كان انا كنت مصور محترف ولسه يعني برضه بعمل في مجال التصوير. فكان عندي هدف ان انا اعمل كورسات بشكل مختلف، يكون الجانب العملي فيها اكبر، الناس تعرف ان هي في خلال شهر واحد تبتدي اول ستيب في عالم التصوير المحترف. اوكي. فدعيت الشركات اللي اكبر شركات بتصنع معدات تصوير في العالم، وقلت لهم ده السبجكت بتاع الكورس بتاعي، وعايزكم ان انتوا تعملوا سبونسرنج للكورس عشان تتيحوا للناس اللي هي بتشترك ليفل من الاحتكاك لما يخرجوا بره الكورس ما يلاقوش الدنيا مختلفه. حصل فعلا. ابتدت الكورسات بتاعتي يبقى ليها الحمد لله سمعه كويسه، الناس ابتدوا يخرجوا، ابتدوا يشتغلوا من الكورسز. ابتديت اهتم ان انا اشوف بقى التصوير مش واصل لمين في المجتمع، لانهي فئات في المجتمع. فلقيت ان our parents يعني محتاجين برضو ان احنا عارفه المسافر بياخدوا معاهم كاميرا في الشنطه انت عارف. فقلت نعمل حاجه. كان عندي حاجه على التلفزيون في برنامج صباحي مشهور، حاجه اسمها يلا تصوير، وقلنا ان احنا نعلم في اول موسم بس للامهات والاباء ازاي يصوروا اولادهم وازاي يصوروا في الرحلات بتاعتهم. تاني حاجه عملنا موسم للاطفال بقى، عملنا كورس برضو للاطفال من 5 ل 9 سنين. كانت مفاجأة ان انت عارف احنا في السن ده متعودين ان احنا نعلم الاطفال رياضه، مزيكا، رسم. تبقى حاجه غريبه شويه ان انتوا تبتدوا بالتصوير يعني 5 سنين. ايوه. احنا we underestimating them all the time to be honest. فلقينا طبعا الكلام ده كان فيه دراسات برضو انك في السن ده ازاي تديله تكنيكال انفو، لازم تديله عن طريق جيم وشكل معين. مش عايز اقول لك النتيجه كانت عامله ازاي. انا شخصيا اتفاجئت. انا بعشق الاطفال، وكان قد ايه دي pay attention للديتيلز وللتكنيكاليتيز، ودخلناهم طبعا playing kids areas. اكيد طبعا. ولعبنا معاهم واحنا بنلعب كنا بنديهم التبس والتكنيكس. بس كان استيعابهم سريع شويه ولا خدتوا وقت شويه ان انتوا تعلموهم؟ جدا خالص. انت لو شفتي الفيديو ازاي مركزين، حجمهم كبار زينا بيركزوا. طب مين اكتر مين اكتر البارنتس يعني لما عملتوا مع البارنتس ولا مع الكيدز؟ صدقيني الكيدز فعلا. خلصنا ده، عملنا الموسم الثالث كمان كورسز ثانيه للسبيشال نيدز او ذوي الاحتياجات الخاصه. كان عندي هدف ان احنا مش بس نديهم وقت ينبسطوا فيه، لا كمان نعلمهم مهنه يقدروا يتواصلوا بيها وينخرطوا في المجتمع بتاعنا. فكانت من الحاجات الناجحه قوي. وطبعا استعنت برضو بناس دكاتره متخصصين ازاي يعلموا الناس من الاعاقات. يعني تقريبا دي تعتبر بس اصعب حاجه عملتها. طبعا دي من اصعب الحاجات. ان هي كمان يعني تخيل انت بتعلم حد ما بيسمعش او ما بيتكلمش، فانت بتتكلم معاه باحساسه ووجدانه. حد وهو بيتعلم منك بياخد الشوت مش عارف الكاميرا صورت ولا لا. فلما تعلميه وتحسسيه ان انت ان هو ممكن يحسها بايده وبعدين بقلبه، دي يضحك ان هو شافها وعرف، وتشوفي النتاج بتاعه ازاي، بتبقى حاجه
حتى بتبقى مفيده على المستوى الشخصي يعني. بس فدي الكورسات ابتدت من دبي تطلع للعالم برا، ابتدت تطلع لايطاليا في اول ايفنت او اول معرض شاركت فيه في سنه 2009. هم طبعا بيختاروا الفنانين، بيعملوا سيرش عنهم. كان ساعتها متقدم 4000 ابلكيشن من جميع انحاء العالم. كان لي الشرف ان انا اكون ضمن 35 فنان يعرضوا في كيانشان ارت ميوزيوم في ايطاليا، وطلبوا مني ساعتها ان انا ادرس تصوير. دي كانت اول ورك شوب دي في كانت ايطاليا. اول مره بقى. بالظبط. وليك الشهور، انت كنت قلت لي ان انت ليك 3 مرات سوري في ده في جه السنة. بعدين اول ما حصل نجاح في الورك شوبس هناك، ابتدوا يقولوا بقى يطلبوا احنا عايزينك تتعلم بالشكل ده يعني. وبالظبط والثلاث مرات بقى فيكس يا خالد ولا بتختلف يعني مثلا في شهر كذا هناخد اسبوع، ولا بتبقى بحاجات مختلفه مهم ليك 3 مرات في السنه؟ يعني هم almost fixed. اوكي. ف يعني لو في احداث او في حاجات معينه بنعرف ان احنا نغيرها. ابتدي كمان اخدها من ايطاليا للندن في جالياردي جاليري، هناك بدرس هناك برضو. ولسه مؤخرا كمان ابتدت ان هي تكون في تشيلسي اولد تاون هول، دي قاعه ملكيه في لندن. دي كان فيها لندن بينالي از ويل، وفي تركيا. خلينا بقى نروح للنجاح اللي حققته في رويال هاوس اوكي. اللي انت قلت لي عليه. عايزين نعرف أوكي. الناس عن النجاح اللي انت عملته في رويال هاوس هناك. طيب هو لندن بينالي كان من اقوى الارت ايفنتس في اوروبا وفي لندن تحديدا. بيبقى فيه 133 فنان من جميع انحاء العالم واكثر من 35 دوله. فكان لي الشرف ان انا امثل مصر واكون الفنان العربي الوحيد هناك. الوحيد هناك بالظبط. وكان تم تكريمي ان انا حصلت على جائزتين، جائزه اولى في التصوير الفوتوغرافي وجائزه ثالثه في الفنون الرقميه. كنت عامل لوحه اسمها opening doors او افتحوا الابواب. شكلها ايه بقى او عباره عن ايه؟ عباره عن 100 باب متجمعين في باب واحده. هي دعوه ان احنا نفتح ابواب من المساعده لكل حد فينا. وان في ابواب منها هي كانت بارزه فيها 3 دي، فيها كولاج كمان. فكان في ابواب تفتحيها تلاقي ابيض، في ابواب تفتحيها تلاقيها مسدوده. دي ابواب بالظبط. يعني دي ابواب مساعده فيها الفيك فكرة، اللي هو الناس يقعدوك بديمقراطيه وبعدين يحتلوا بلادك وناس كان فيها كده كونسبت. الحمد لله يعني حتى العمده بتاعت البلد اللي احنا فيها عجبتها قوي اللوحه وعملت لها اهداء، وهي موجوده دلوقتي في رويال تاون هاوس. يعني لو رحنا هناك هنشوفها. اوكي حلو قوي. طبعا على هامش البينالي كان عندي ورك شوب كان فيها 153 واحد من جميع انحاء العالم. اوكي طيب خالد، عايزين برضو اخدت تقريبا في كذا مكان كذا سيرتيفيكت، عايزين نتكلم برضو عن السيرتيفيكت دي وعن بتاعه الاهرام الكنديه. في الاكتيفيتيز بتاعتك بتكلل بتكريم او بتصاغ بشهادات تقدير. فعندي سيرتيفيكيتس بتاعتي، الاووردز بتاعتي كلها اللي هنا اخذتها بره من اول سنه 2009 لغايه 2015، والمشاركات كمان. من ضمن المشاركات اللي بعتز بيها يعني على مستوى مصر هنا مؤسسة أراك للفنون والثقافة، نادي الجزيرة المصري، نادي الصيد، إدارة الأوبرا المصرية، قطاع فنون تشكيلية. يعني دي مشاركات. الشهادة اللي أنت بتتكلمي عليها إن أنا بدرس تصوير صحفي في جامعة الأهرام الكندية. بالظبط. ودي كانت بعد ما خلصت الكورس، كانوا بيدوني شهادة تقدير يعني الكورس. خالد، في ناس كتيرة بتبقى عايزة تصور وعندها الهواية وحابة ان هي تصور، بس مش عارفين يبتدوا منين، مش عارفين ناخد كورس ايه. في كورسز طبعا كتيرة جدا على النت وعلى الاونلاين وفي كل حتة، بس مش عارفين انا هاخد اني كورس او هبتدي ايه او هتدرب بايه.
فتنصحهم بايه او تقول لهم ايه الستارت بتاعتهم تبقى منين؟ هو السؤال ده مهم قوي، ان الناس بتبقى عايزه تتعلم تصوير ولسه ما هياش واخده خطوات في التصوير. بالظبط. فبالتالي انت مش هتعرفي تدوري تقولي ده كويس ولا ده وحش، او كلها بتبقى معلومات جايه لك، بس انت لسه مش قادره تحكمي عشان انت لسه في البدايه. بس اللي اقدر اقوله للناس ان لازم الكورس يبقى فيه مواد عمليه اكتر من المواد النظريه. لازم تعرفوا مين اللي بيدرس الكورس، ده مهم قوي. ولازم تشوفوا نتائج تدريسه، الناس اللي خرجت من الكورس الكورس بتاعته عملت ايه. هل كان مجرد كورس واتكلم وخلاص، ولا الناس دي فعلا ابتدت حياتها في التصوير، او حتى اللي مش عايز يبتدي حياته. مش اي حد يعني. هل يعني هقول لك ليه يا سلمى، ان الناس عندها اختلاط بين ان انا اكون مصور محترف وان انا اوصل للليفل محترف. مش لازم مش عشان بتعرف توصل لليفل تفرق. محترف انت تمتهني التصوير، بس الاتنين في نفس الليفل في العلم. فانت مفيش ما تقوليش ان انا عشان بس هوايه اقف وتحطي نفسك في صندوق ازاز. لا، لازم تكملي وتعملي ده. فمهم قوي تشوفي الناس بيروحوا فين بعد الكورسات. واكيد افضل اكمل يعني، مش اقف لبوينت بالظبط معين، بالظبط. اكيد لازم اطور ان من انت في نفسي. النهايه عايزه تصوري صوره تاخديها زي ما هي، زي ما شايفاها عينيكي. هو ده بالظبط. تصوير محترف. فمفيش حد هيتنازل على المستوى ده. وكل حاجه واحد طبعا بيشوفها من وجهه نظره، مش كل احساسه واحد. بقى، بالظبط. احساس. هو التصوير ابداع، احساس بيخرج عن طريق مكنه اللي هي الكاميرا. فابداعك هيختلف، بس اكيد المكنه بحب اقول عليها المكنه عشان تبين الجزء ان في تكنيكال لازم نتعلمه، مش بس ان انا عشان جبت الكاميرا خلاص هعرف اصور. زي ما خالد قال one shot can change your life. خالد احنا انبسطنا قوي ان انت الله معانا يخليك النهارده، يا واكيد سلمى. هنشوفك تاني. ثانك ميرسي يو. قوي، انا انبسطت ان انا موجود معاكم النهارده، وثانك سو ماتش في الانترفيو. ثانك يو ليك. ثانك يو. ميرسي. ميرسي. كان معانا النهارده المصور العالمي خالد ابو الدهب، واكيد هنشوفه معانا مره تانية، واشوفكم. باي باي.